السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو اللي فات راه بديت معكم لي زيكواسيون دو تيب سينوس دو اكس ايكال بي، درت معكم هاد لا بروبريتي لا رومارك، ودرت معكم داك ليكزومبل اللي فيه جوج تاع لي كيسيون. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لي زيكواسيون دو تيب طونجون دو اكس ايكال سي. نرجعوا دابا لابليكاسيون تاعنا. La question l'oulalia gagne la résoudre dans R ديك l'équation. اللي نحل résolvant dans R كنقلبوا على لي غيال x اللي كيفيريفيو ديك l'équation. L'équation هي 2 sinus de x égale à racine carrée de 2. ماشي. دونك اول حاجه باش غنبدا بسوا اكس ان ريال on a 2 sinus du x égale à racine carrée de 2 si et seulement si. دونك باش ندير ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون خصني نكتبها على هاد الشكل هذا. خصني نكتبها على شكل سينوس تاع شي حاجه كتساوي شي حاجه اخرى. الا رديتي البال عندي هنا واحد جوج، هادي راه ما كتكتبش على داك الشكل. ديما ملي تعطيك شي ايكواسيون بحال هكا خصك تكتبها على هاد الشكل هذا، سينوس تاع شي حاجه كتساوي شي عدد. دونك هنا عندي هاد جوج خصني نديها لديك الجي. دونك عطينا سينوس تاع اكس كتساوي الراسين كاري دو 2. هادي عندي فوا 2 ملي غتمشي للجهه تولي سور 2. مزيان. دابا الا رديتي البال هادي راه كتكتب على داك الشكل. عندي بي هذا هو النومبر بي، عندي بي هو الراسين 2 سور 2. دونك انا راه في ليطوال الثانيه. علاش؟ لان الراسين دو 2 سور 2 راه كومبري اونتر 1 اي موان داب، من اخر لا فالور ابسولو تاعو راه انفيرور من 1. مزيان. دونك شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى شي اونغل اللي السينوس تاعها كيساوي الراسين 2 سور 2. غندير هنا سي ان كحزه سيسون ماشي باش يبقى ليا فين نكتب. غتعطينا السينوس دو اكس، هاد السينوس دو اكس هي دابا شي اونغل اللي السينوس تاعها كيساوي الراسين 2 سور 2. فينا هي شي اونغل اللي السينوس تاعها كيساوي الراسين 2 سور 2 هي بي سور 4. مزيان. اشنو غندير دابا؟ غنمشيو غنرجع نطبق معكم هاد لا بروبريتي ولا الرومارك. شوف اللي يعجبك. الا رديتو البال هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، السينوس تاع في تاع بسي كتساوي السينوس تاع في. مزيان. هاد اكس هي بسي وهاد بي سور 4 هي في. دونك اش كتعني؟ سي سولمون سي بسي اللي هي اكس عندي في هاد الحاله كتساوي في اللي هي بي سور 4 بلس 2 كا بي، و بسي شنو هي بسي عندي في هاد الحاله؟ هي اكس كتساوي بي موان في شنو هي في عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 4 بلس 2 كا بي. وما تنساوش هادشي كامل افيك ولا تيلكو كا ابارتيان ا زد. مزيان. نقدر نزيد واحد السطر نحاول نحسب هادشي نسامبليفي. دوك عطينا اكس ايكالا بي سور 4 بلس 2 كا بي و اكس ايكال هنا غنرجع الدينوميناتور كوما تعطينا 4 بي على 4. 4 بي موان بي راه هي 3 بي على 4 بلس 2 كا بي هنا افيك كا ان اونتيي ريلاتيف. مزيان. دونك ولا بار سويت l'ensemble de solutions dans R وهما كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على هذا الشكل او اللي كيتكتبوا على هذا الشكل. شحال عندي من سوليسيون هنايا؟ عندي بزاف، اون انفينيتي دو سوليسيون تيلكو كا ابارتيان ا زد. كاينين دوك الحلول ولا دوك لي سوليسيون اللي كيتكتبوا على هذا الشكل، وكاينين حتى دوك اللي كيتكتبوا على شكل انيوم اللي كيتكتبوا على شكل 3 بي سور 4 بلس 2 كا
بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا ندوز معكم لا كيسيون الثانية. في لا كيسيون الثانية قالوا لنا عاوتاني ريزولفر دون ار ليك واحد ليكواسيون اخرى اللي هي سينوس دو اكس ايكال موان 1 سور 2. L'équation هي sinus de x égale moins 1 sur 2. Donc أول حاجة باش غنبدا بصوا x un réel. On a sinus de x égale moins 1 sur 2. إلا رديتو معايا البال هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا sinus de x égale b. سينوس تاع شي حاجه اللي هي اكس نيت كتساوي عندي بي هي موان 1 سور 2. واش انا في الكا الاولانيه ولا في الكا الثانيه؟ انا دابا في الكا الثانيه. علاش؟ لان موان 1 سور 2 راه لا فالور ابسولو تاعو راه انفيرور من 1. لا فالور ابسولو تاعو راه هي نص ونص راه انفيرور من 1. مزيان. دونك هاد ليكواسيون شحال غيكون عندها من حل دون ار؟ اون انفينيتي سوليسيون. دونك غندير هنا سي اي سولمون سي سينوس دو اكس نخليها مزيان. هاد الموا ها هي يلا شي اونغل لي السينوس تاعها كيساوي ان دومي. لونغل لي السينوس تاعها كيساوي ان دومي هي بي سور 6. مزيان سي اي سولمون سي غتعطينا سينوس دو اكس كتساوي. دونك الا رديتو البال خصني نكتب على هاد الشكل هذا. خصني نكتب على هاد الشكل هذا اللي مسيليكسيوني هذا. سينوس تاع بسي كتساوي سينوس تاع في. الا رديتو البال هنايا ما كايناش الموا هنايا ما كايناش شي موا حدا ديك السينوس الثانيه ما كايناش الموا. دونك هاد الموا خصني نحيدها. كيفاش غنحيدها؟ نرجعو لهاد لي بروبريتي. هاد شوف الا عندك موان سينوس دو اكس هاد الموا راه كتدخل لداخل عندك الحق تدخلها لداخل. دونك عطاتينا هادي هي سينوس تاع شنو؟ تاع موان بي سور 6. ما درت والو غير ابليكيت هادي. موان سينوس دو اكس راه هي سينوس تاع موان اكس. ديك الموا تقدر تدخلها لداخل. في القوس لا، في الطونجونت عاوتاني صحيح، ولكن في القوس لا. عافاكم الا رديتو البال دابا هادي كتكتب على السينوس تاع بسي كتساوي السينوس تاع في. عندي هاد اكس هي بسي وعندي هاد في. هاد في هادي كنطبق معاكم دابا في رومان. عندي في هي موان بي سور 6. دونك سي سولمون سي بسي اللي هي اكس كتساوي في اللي هي موان بي سور 6 بلس 2 كا بي و بسي اللي هي اكس عندي في هاد الحاله كتساوي شنو عندي هنايا؟ بي موان في. بي ها هي واشنا هي في عندي في هي موان بي سور 6 ومع هاد الموا هادي اللي كاينه هنا مع هاد الموا موان في من اخر غندير موان بي سور 6 اللي هي بلس بي سور 6 بلس 2 كا بي. هادشي كامل تلكو كا ابارتيال زد. نحاول نسامبليفي هادشي شويه. دونك عطاتينا موان بي سور 6 بلس 2 كا بي و اكس ايكال هنا غنرجع الدينوميناتور كوما غتعطينا 7 بي سور 6 بلس 2 كا بي تيلكو ولا افيك كا ابارتيان از. لقيت لي سوليسيون. دونك غنحبس غنقول هنا باغ سويت لونسومبل سوليسيون دون ار هما كاع لي غيال اللي كيكتبوا على شكل موان بي سور 6 بلس 2 كا بي تيلكو كا ابارتيان زد اولا اللي كيكتبوا على شكل 7 بي سور 6 بلس 2 كا بي تيلكو كا ابارتيان زد. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون 3. La question 3 قالوا لنا résoudre dans R l'équation. مزيان. Résolvons dans R. شنو هي l'équation؟ هي sinus du x تيقال شنو؟ موان راسين كاري دو 2. اش كتلاحظوا هنايا؟ هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا. كتكتب على شكل sinus du x ايكال بي. عندي بي في هاد الحالة هي موان راسين كاري دو 2.
مزيان. دابا واش انا في الكال في لا بروبريتي واش غنطبق الكال الاولانيه ولا الكال الثانيه؟ مزيان. هنا غنمشي نحسب لا فالور ابسولي تاع بي. اون لا فالور ابسولي تاع بي اللي هي موا الراسين كاري دو 2 كتساوي الراسين كاري دو 2، والراسين كاري دو 2 راها سوبيريور ستريكتومون من 1. علاش؟ لان الراسين كاري دو 2 كيساوي تقريبا 1.4 غير تقريبا صافي. دونك راه سوبيريور ستريكتومون من 2. دونك اش كتقول لي لا بروبريتي؟ بان ليكواسيون ادمي اوكين سوليسيون دون ار. مزيان. ايكوم نقدر نزيد هنا نشرح ايكوم pour toute x من r on a شنو؟ عندنا sinus du x ديما كومبري اونتر موان زاي 1. دونك هاد السينوس اللي كومبري اونتر موان زاي 1 ما عمرو ما يساوي شي حاجه اللي سوبيريور ستريكتومون من 1. دونك لونسومبل سوليسيون دون ار تاع هاد ليكواسيون هادي ما كاين حتى شي سوليسيون. نقدر ندير بحال هكا اونسومبل فيد، ولا نقدر ندير بحال هكا اونسومبل ولكن خاويه ما فيها والو. مزيان. ندير غير وحده صافي. هادي راه اونسومبل فيد وهادي حتى هي اونسومبل. انا درت اونسومبل ودرتها خاويه. نورمالمون هادي خصني ندير لها بحال هكا. المهم نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا كيسيون 4. l'équation هي 2 sinus تاع 2x moins p sur 4 تيقال شنو؟ الراسين كاري دو 3. دونك اول حاجه غندير سوا اكس ابارتيان ار. غنمشي نقلب على ديك بي. شنو هي بي عندي في هذه الحاله؟ اون 2 سينوس تاع 2x moins p sur 4 تيقال شنو؟ الراسين كاري دو 3 سي سولمون سي. دونك اول حاجه الا رديتو البال هذه فيها سينوس تاع اكس، سينوس تاع شي حاجه كتساوي شي حاجه اخرى. الحاجه الاولانيه سميتها اكس والحاجه الثانيه سميتها بي. سينوس تاع شي حاجه كتساوي شي حاجه اخرى. واش هذه كتكتب على هذا الشكل اللي قلت دابا؟ واش هذه كتكتب على شكل سينوس تاع شي حاجه كتساوي شي حاجه؟ لا، هنا زايده ديك الجوج. دونك ديك الجوج خصني نحسبها مع الحاجه الثانيه. دونك تعطينا هذه سينوس تاع شنو؟ تاع 2x moins p sur 4 تيقال شنو؟ الراسين كاري دو 3. وهاد الدو ملي غتمشي لهاد الجي غتولي سور 2. دونك الحاجه الاولانيه راه هذه هي اكس عندي في هاد الحاله، وهذه هي بي. مزيان. الا لاحظتوا معايا هاد الراسين كاري تاع 3 سور 2 راها الا حسبتوها غتلقاوها كتساوي 0. دونك راها كومبري اونتر اي موان 1. دونك هاد ليكواسيون في ار عندها اون انفينيتي سوليسيون. دونك غندير هنا سي سولمون سي. غندير سينوس تاع 2x moins p sur 4 يتيقال شنو خصني دابا؟ خصني شي اونغل اللي السينوس تاعها كيساوي الراسين 3 سور 2. فينا هي بي سور 3. دونك عطيني هادي هاد الراسين 3 سور 2 راه هي السينوس بي سور 3. مزيان. الا رديتو البال دابا راه كتكتب على هاد الشكل هذا السينوس تاع بسي كتساوي السينوس تاع في. هاد 2x موان بي سور 4 هادي هي بسي، وهاد بي سور 3 هي في. دونك الا بغيتي تحيد السينوس غنطبق ديك الرومارك سي سولمون سي بسي اللي هي عندي في هاد الحاله 2x موان بي سور 4 كتساوي في اللي هي بي سور 3 بلس 2 كا بي. غنرجع للسطر غندير هنا او اشنو او غنطبق هاد او اللي كتبت هي هاد بسي و بسي كتساوي بي موان. اشنو هي بسي عندي في هاد الحاله؟ هي 2x موان بي سور 4 كتساوي شنو؟ بي هي بي موان في. شنو هي في عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 3 موان بي سور 3 بلس 2 كا بي. وما تنساوش هادشي كامل هاد لي كات جوج ابارتيال لزيت سي سولمون سي. شنو غندير دابا؟ خصني نقلب على اكس، خصني نلقى شحال كتساوي اكس. مزيان. دونك غنلقى نجبد بعد هاد اكس هي الاولى. دونك هاد بي سور 4 غنديها لهاد الشيء غتعطينا بي سور 3 بلس بي سور 4. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 7 بي
على جوج بلوس 2 كا بي و نحاول نكتب هاد الشي هنا 2 اكس ايكال. دونك هادي بي موان بي سور 3 بلي غنوحدو المقام هادي بوحدها غتعطينا 2 بي سور 3 ياك، وغنزيد عليها بي سور 4 حيت هاد موان غنديها للجي بلوس بي سور 4 بلوس 2 كا بي تيلكو كا ابارتين زد سي سولمون سي 2 اكس تيكال. هادي غنخليها كيما هي حتى من بعد، و هنا عطينا 2 اكس تيكال اشنو غنرجع هنا الدينوميناتور كومان. دوك عطينا 4 فوا 2 اللي هي 8 زائد 3 اللي هي 11 بلوس 2 كا بي تيلكو كا ابارتين زد سي سولمون سي. نحاولوا نلقاو اكس ملي يقول لك ريزودغ ليكواسيون خصك تبقى غادي تلقى اكس، حيت قال لك ريزودغ دون ار هي خصني نلقى لانكوني هنا راه هو اكس، خصني نلقى لي فالور تاع اكس. دونك ملي غنقسمها على انا جوج غتعطينا 7 بي على 24. هنا راه خصني واحد دو عافاكم بلوس، وهاد الدو ملي غنقسم عليها غتختزل ديك الدو، غتعطينا غير بلوس كابي، و هنا غتعطينا اكس ايكال غنقسم هنا على جوج وهنا على جوج، دونك غتعطينا 11 بي على 24، وملي غنقسم على جوج غتختزل هاد الجوج هادي غتعطينا بلوس كابي تيلكو كا ابارتين زد. اشنا هي لونسومبل دو سوليسيون؟ دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ار وهما كاع لي غيا اللي كيتكتبوا على شكل 7 بي على 24 بلوس كا بي تيلكو كا ابارتين زد انيون هادوك عاوتاني لي غيا اللي كيتكتبوا على شكل 11 بي على 24 بلوس كا بي تيلكو كا ابارتين زد. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون الاخرانيه. L'équation هي cos x égale cosinus تاع بي سور 8. مزيان. هنايا باش ندير ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون كاينين جوج تاع الطرق، يا غنرجع هاد السينوس هي الكوس وغنطبق لي بروبريتي تاع الكوس، ولا غنرجع الكوس هي السينوس وغنطبق لي بروبريتي تاع السينوس. بويسكو هذا ابليكاسيون، هاد لابليكاسيون هادي تاع السينوس، دونك غنمشي نرجع الكوس السينوس. هذاك الاكس باش غنخدمو راه ريال غنديفينيو سوا اكس ابارتين ار اون يلا تبعو معايا شنو غندير. غنكتب ليكواسيون اللي عندي كوس دو اكس ايكال سينوس تاع بي سور 8 سي سولمون. شنو غندير دابا؟ الا عقلتو معايا راه فايت درت بحال هاد ليكواسيون بالنسبه للكوس. ها هي شتيها هي ديك لا كيسيون 5. هنا الا رديتي البال شنو درت هنايا؟ حولت السينوس للكوس، حيت انا في لابليكاسيون تاع الكوس. دابا انا في لابليكاسيون تاع السينوس شنو غندير؟ غنحول الكوس للسينوس. دونك هاد الكوس خصني نرجع للسينوس، غنرجع لي بروبريتي ونشوف شي بروبريتي اللي كترجع ليا كوس سينوس. ها هي كاينه هادي انا كوس دو اكس هي اون فونكسيون دو سينوس، اولا كاينه هادي ها هي الكوس دو اكس الا بغيتي ترجع للسينوس. انا غنمشي نستعمل معكم هادي، ولا اش غندير نستعمل هادي حيت فيها بلس اكس بحال اللي استعملتي بحال غنمشي نستعمل هادي. دونك شنو هي الكوس دو اكس؟ هاد الكوس دو اكس غنعوضها بداكشي اللي كتساوي شحال كتساوي سينوس اون فونكسيون تاع السينوس. دوك عطينا هي سينوس تاع شنو؟ تاع بي على جوج بلس اكس ايتيكال والسينوس تاع بي سور 8 ها هي سي اي سولمون سي. اش كتلاحظوا دابا؟ عندي دابا السينوس تاع شي حاجه كتساوي السينوس تاع شي حاجه اخرى. السينوس كتساوي السينوس. دونك راني رجعت للرومارك، دونك غنمشي نطبق معكم الرومارك. السينوس تاع دونك هادشي الاولاني هذا هو بسي وهذيك بي سور 8 هي في. يلا اش كيعني هادشي؟ بان بسي غنطبق معكم دابا هادشي اللي كاين هنا. غير بسي عندنا بسي في هذه الحاله هي بي سور 2 بلس اكس، عندنا فيه هي بي سور 8 غنعوض. دونك بسي اللي هي بي سور 2 بلس اكس كتساوي في اللي هي بي سور 8 بلس 2 كابي او
بسي اللي هي بي سور دو بلوس إكس كتساوي بي موان في بلوس دو كا بي. غير ما تنساوش الكو كا شيرو ليها. مزيان سي اشنو غندير دابا؟ نحاول نلقى إكس. دونك إكس كتساوي بي سور 8. هاد بي سور دو غتمشي غتولي موان بي سور دو بلوس دو كا بي ها هي. و عاوتاني غتعطينا إكس كتساوي نحسب بعدا هادي غتعطينا 7 بي سور 8. هادشي بوحدها هادي اها. ومع هاد بي سور دو ها هي موان بي سور دو. وما تنساوش ديك جوج كابي. وما تنساوش شي الكوكا ابارتينا زيرو. دونك هنا غنرجع تقدر تخلي هادشي كيما هو صافي مفهوم. دونك غتعطينا هادي باش نرجع الدنيا تعطينا هنا 4. دونك غتعطينا موان 3 بي سور 8 بلوس 2 كا بي. و إكس إيكال هنا عاوتاني غنضربها سميتو غتعطينا 7 بي موان 4 بي هي 3 بي سور 8 بلوس 2 كا بي تيل كو كا باش ما يسحبش لكم راه نسيتها. بار سويت شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ دونك لونسومبل سوليسيون دون ار هما كاع لي غيا اللي كيتكتبوا على شكل موان 3 بي على 8 بلوس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. اولا من اخر انيون 3 لي نومبر اللي كيتكتبوا على شكل 3 بي سور 8 بلوس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.